3 حاجات انت ممكن تشوفها بسيطة لكن بتكسر العلاقة بينك وبين كلبك من غير ما تحس، لان الكلاب بتتأذى نفسيا من حاجات ممكن ما تخطرلكش على بال. لما تشتغلوا وتقول له يلا نخرج وبعدين ما تخرجش، تمسك الليش وهو متعود انك لما تمسكه هتنزله وما تنزلوش، انت شايفها كلمة وراحت بس هو قاعد مستني. الكلب بيربط كلامك ونبرتك بالاحداث اللي بتحصل بعدها، فلما الوعد بيتكسر معاه جزء من ثقته فيك. لما يجيب لك لعبته ويحاول يلعب معاك، او لما يمد لك ايده ويبص لك باستعطاف وانت ماسك الموبايل ومنفض له او مش مديله اي اهتمام خالص. التجاهل المتكرر للتصرفات مش غلط اصلا، بيفهم الكلب ان هو مش مهم، ومع الوقت بيبطل يطلب ويبطل يثق انك شايفه اصلا، وبتنكسر العلاقه شويه كمان. الكلاب ما عندهاش مفهوم الصح والغلط، ولما بتعمل اي تصرف حتى لو انت شايفه غلط هي ما بتكونش عارفه ان هي غلطانه، وخصوصا وقت الخوف. ولما بتقرر تعاقب كلبك تزعق له او تضربه علشان عمل حاجه انت شايفها غلط، وخصوصا لو كان خايف، كل اللي بيوصل له مش ان هو غلط، اللي بيوصل له ان هو مش امن جنبك، والعلاقه اللي المفروض انت كنت بتحاول تبنيها لانها قايمه على الامان تتهد في لحظه. وخليك فاكر دايما ان كل تصرف بينك وبين كلبك يا هيزود لرصيد العلاقه دي يا هيشيل منها، يا هيزود ثقه يا هيزرع خوف. فخلي بالك وما تكسرش كلبك، افهمه واحتويه، ساعتها هيديلك محبه وثقه مفيش انسان في الدنيا هيقدر يديهم لك.